الفقيه قال للطفل: شحال فيها بسم الله الرحمن الرحيم؟ قال ليه: فيها بزاف. الفقيه: كل ما نغلط كنت كتعاود من الاول. Bro، سلام عليكم، معكم طارق. ما تنساوش تخليو abonner و j'aime، الاشتراك في القناة باش يوصلكم الجديد، وشكرا عليكم على تفاعل. الطفل كيسول الفقيه: واش الجن كيسكنوا في الجامع؟ قال ليه: ايوا، الا ما كيقراوش بحالكم فين بغيتيهم يسكنوا؟ الفقيه قال للتلميذ: انت داكشي ما حافظاهش. قال ليه: الفقيه، راه قلبي عامر، غير ما عنديش mémoire بزاف. Bro، الفقيه شد الطفل كيغش، قال ليه: واش كتهضر مع صاحبك؟ قال ليه: لا الفقيه، كنت كنقريه حيت ما حافظش. واحد من الوليدات دا الكتاب ديالو مبلول. الفقيه سولو: اش طرا ليك؟ قال ليه: بكى معايا ملي بكيت. Bro، الفقيه كيغوت: اللي ما حافظش ما يخرج. جاوبوا واحد: ايوا الفقيه، دير لينا عشيه كامله هنايا، راه نصف القسم غادي يبات. Bro، الطفل قال الفقيه: الفقيه، انا ما جاش نعاس بالليل. قال ليه: ايوا نعس دابا في المسيد، راه السطر الثاني باقي له الوقت. Bro، سلام عليكم، معكم طارق. ما تنساوش تخليو abonner و j'aime، الاشتراك في القناة باش يوصلكم الجديد، وشكرا عليكم على التفاعل.